اخويا حميد، وكل وكل اخويا ريكس، عطية دوك الريوس ديال الدجاج وداك الرجلين. اسمحي لي الشريفه، فين غادا مدرمه؟ لا، جاي ندوز. اش غدوزي؟ العطلة الصيفيه؟ العطلة راه سالات اختي، راه السبيطار هذا، فين غادا تدوزي؟ اخويا رانا مريض وجاي ندوز عند الطبيب. مرحبا مرحبا. شكراً. اختي، بلاتي الشريفه. آه. خلصتي 60 درهم في الصندوق؟ لا. اه اختي، عندك الرميد؟ خويا راه واقيلا هذا سبيطار المخزن، واش انا جاية la clinique؟ واشي دابا بديتي كتدخلي معايا دابا في المخزن؟ شنو زعما؟ لا، سولتك. اختي، راه القانون راه تنديرو معاكم، الله يعطيك الستر. Soit غتخلصي في الصندوق في la caisse ولا غيكون عندك الرميد. انا الرميد دافعه، ولكن باقي ما ردوش عليا. الرميد قربوا يحيدوه وانت باقا ما ردوش عليك. اصلا غيحيدوا الرميد، دابا كلشي غيولي خدام داك لمو. شنو هو المو؟ ال système لمو. شوف اخويا، دابا انا بغيت غير نسول الطبيب على داك الشيء اللي عندي ونمشي في حالاتي، الله يرحم الوالدين. اختي، راه كاع الناس هادو اللي في la salle d'attente راه كلهم كيبغيو يسولوا الطبيب شنو سميتو ويمشيو في حالاتهم، حتى هما مساكن كلهم زربانين. اختي، غادي نجيك من الاخر. شي في السبيطار كاينين جوج ديال les caisses. كاينه ديك la caisse اللي ايه هادشي عليه بعيد. وكاينه la caisse اللي هنايا تقريب la caisse من المواطن، صندوق. انا صندوق ما بان ليا تا صندوق. لا، كاين الصندوق. دابا خويا، الله يرحم لك بها الوالدين، انا راه حاله urgent. لا لا اختي، سمحي لي، اصلا ال système طايح. علاش ال système اللي طايح؟ لا، سمحي لي، معك sécurité في واحد البنكه كانوا كيقولوا لي خرج قول لهم ال système طايح. كتشدني واحد la crise خايبه، بغيت غير الطبيب يقول لي مناش وديك الساعة هذا ديك. سكره وحده، سكره وحده، نص نص سكر هنا. شنو كنتي كتقولي اختي؟ قلت لك اخويا تتشدني la crise وانا حاله طارئه، جيت غير باش نشوف الطبيب يقول لي شنو كاين ونمشي، الله يرحم لك بها الوالدين. نعم، ماشي حاله طارئة la crise، وانت urgent، وانت اختي كلشي urgent، كلشي حاله طارئه. ما عندي ما ندير لك اختي. دابا انت ما خلصتي 60 درهم، ما عندك الراميد، ما دخلتي عندي، ما بغيتي تخرجي عليا. واختي، شنو بغيتيني ندير لك؟ وباش ما تقولوش حنا راه كنتعداو عليكم اختي، وباش تشوفي الطبيب خصك ضروري ضروري دوزي عن طريق، الله يرحم لك الوالدين، انا راه هو كلشي هنايا. دابا شكون انت اخويا؟ ما فهمتش انايا. ما عرفتينيش؟ انا sécurité. Sécurité، انا معروف، انا sécurité، انا مني الطبيب 14 عام. 14 عام ديالاش؟ تخصص؟ ولا 14 عام sécurité، ولكن انا بحالي بحال الطبيب، نقدر غنشوف كنضرب عليك هكا نعرف شنو عندك. دابا خويا، الله يرحم لك انا بها انتم الوالدين. تفضلون الطبيب. دابا الله يسهل عليك. اشوف دابا الا كاينه شي محاولة ولا شي مساعده، الله يرحم لك بها الوالدين. دابا الدراري خليتهم في المدرسه، حطيتهم وخصني نرجع نطيب لهم الغداء وعاد نعاود نجيبهم وداك الشيء، وكتشدي ديك la crise في الليل وهما بوحديتهم مساكن. الله يسهل عليك. وباقي ما نص نص طوبة وحده. شنو قلتي؟ مال الدراري عندك؟ دابا ماشي مشكل الدراري، دابا شوف لي غير واش كاين شي مساعدة ندخل عند الطبيب اختي، ندوز. راه هاد الناس هادو كلهم بغاو يدخلوا يشوفوا الطبيب ويقولوا شنو عندهم يمشيو بحال حميد. ريح الارض صاحبي، صافي غندوزك دابا، دابا غدوز. لا، السيدة غير كتسول، انت غتدخل دابا، ريح. مخلص هذاك؟ لا لا، داك ولد خالتي. والعز. يدخل دابا. ياك؟ دا عندك شي مشكل؟ واش نجي؟ لا لا، غيدخل دابا، ريح. ولا ندخل موراه؟ كيفاش؟ ندخل موراه. اختي، ما دابا شو درنا معاك جميع الحلول ودابا انت كديري السدود. شنو هادشي اختي؟ راه ما داير لك والو هادي، ولكن شوفي على جهد فلوس غندير معاك زوين. باش قلتي ليا كتحسي، شنو عندك؟ شنو عندك؟ شنو عندك؟ شنو كتحسي؟ وهذا دابا نشرح لك انت. قولي 14 عام. صافي، سمح لي. Sécurité. سمح لي. مني الطبيب. صافي. هاي. دابا في الليل مالي؟ ملي كنبغي نعس على عين كفاية بحال شدني la crise. بالليل؟ اه. بحال اللي شادك هكا. هكا. يديا تتكنزص. بوغطاط. ما تنقدر ندير لا ها لا ها لا ها. كليوباترا. واه شريفه، انت راه ما خصكش تزوري الطبيب. خاصك تزوري مولاي ابراهيم. انت اش راه عندك من الداخل؟ لا خويا، راه الصالحين ما داروا ليا والو، راه خصني نشوف الطبيب شنو عندي. انت اش من صالح؟ انت خصك الطالحين. انا غندير معاك زوين على هادشي اللي درتي معايا، ما ننساش خيرك. انايا عاودي لي شنو قلتي لي، باش كتحسي؟ دابا دابا شنو؟ صافي، سمح لي، سمح لي خويا. هاي sécurité. صافي. قولي لي باش كتحسي. La crise. La crise. كنتخنق. La d'humidité. كنتخنق. كتخنقي. كنبوجيش. Respiration. ما sans bouger. لا، زيدي شنو اخر؟ عندك الكحبه ناشفه؟ لا، ما تنكحبش اخويا، غير ديك كتعذبني هذيك la crise. بلاتي انا نشتي نمشي la crise، la crise، la crise mondiale، ياك؟ ديالاش؟ لا، هاي هاي هاي، ها انت هاد الدواء راك ناضي، غتمشي غتشري هاد الدواء هذا، راه فيه قويلبات والشاشيه، وديري سميتو سكانر على راسك، عندك شي حاجة في الراس. دابا خويا نقدر ندير هاد الشيء انايا؟ Sécurité. صافي. 14 عام. صافي. مني الطبيب. صافي، سمح لي. حميد، ربط الكلب اصاحبي، واش عطيتيه قصي ودابا يقصينا حنا؟ واش هاد النص نص مازال ما غتجيش؟ خلي الانسة دوز. زيد زيد. سلام. عليكم السلام ورحمة الله. لاباس؟ ما تقولش هي مريضه. لا ماشي انا اللي مريضه. جداتي مسكينه هي اللي مريضه. جداتك معيده؟ فين معيده؟ لا مريضه مريضه. مريضه. مسكينه ما يكون عندها باس، ما يكون عندها باس. ندوز ليها. ما يكون عندها باس. دابا نصيفطوا لها البياص يجيبها. شكرا. خلصتي في la caisse؟ لا كاع ما خلص. ماشي مشكل. عندكم الرميد؟ لا ما عندهاش الرميد، هي مسكينه كبيرة. ماشي مشكل، انا كنعرف الطبيب. كنعرف الطبيب. هي مسكينه. وجهك مبشوش باين. مالي؟ مبشوش. كيفاش مبشوش؟ بشوش. البشاشه زعما. الله يحفظك، الله يبارك فيك. شكرا. نجيبها. لا بلاتي بعدا نشوفوا بعدا شنو عندها مسكينه. قولي لي باش كتحس خالتي مسكينه؟ كتكتب للطبيب تقول ليه؟ لا انا اللي غنكتب ليها نيشان بلا ما يا غادا تبقى تسنى وتدخل عند الطبيب. شكرا. لا انا راه هو كلشي هنا. شكرا. اش كتخدم؟ sécurité. sécurité. انا هو sécurité هنايا. Capisci؟ Capito. واخا شنو خالتي شنو عندها مسكينه؟ مسكينه كدا وراها السلسول. مسكينه. تقدرش تبقى جالسة بزاف. دابا كانت كتدور معايا ملي كنت صغيرة. دابا ما كنت ديما ناعسه. ما كتدورش معاك. كيفاش تقدر ديها بجيبها؟ مسكينه تدور غير هي بعدا تشوف كيفاش تدور معاك. مسكينه دابا كتبغى باش ترجع تدور معايا. وانا شكون اللي يدور معايا؟ تدور معايا وندور معاك. تدور معاك هي؟ وندور كاملين. هي في الطوموبيله. نجيبها غير صيفطي الدواري يجيبوها في البايع. شوف تدور معاك وجا تدور معايا. لا شوف ما تخافش. والله ما ننساك اخويا. هكاك. شوف انا راه غادي نشوف غنعطيك واحد الدواء. دقه بطلة. شكرا. واخ شنو قلتي لي؟ السلسول ياك؟ انا غنكتب لك هذا صوبه دابا لي فين. والكحبه عندها ناشفة ولا؟ لا ما تتكحبش. ما كتكحبش كاع؟ لا. سوبروميدافيلين. القويلبات ما عندهمش معاها مشكل ليا. ما تجلسش مسكينه باش ديرهم. وصافي نعطيها ال sirop، نعطيها ال sirop. شكرا. polyfuracilline. ها هما هذا راه انا ويا واحد 14 عام. Sécurité. تبارك الله. 14 عام انا تخصص. تبارك الله. تخصص généraliste انا. دابا نقدر ندخل نسولو؟ لا صافي راه بحال دخلتي عنده سولتي. راه داكشي اللي جبت لك انا احسن من داكشي اللي غيعطيك اصلا. صافي تولي تدور معايا. لا بعدا وخصك تدور معاك باش تدوري معايا. صافي. ولكن جاجي باقي خصك تعطيني النمرة ديالك باش نسول على خالتي. شحال؟ طيب 04 64 44 45. ناقصه نمره. دير 86. صافي صافي. عندك ما تجاوبينيش، خصني نسول بخالتي مسكينه. انا نور قمر. انت نور قمر. هاني لك. انا sécurité. شكرا. كلشي كيعرفني sécurité. بارك الله فيك. الله يحفظك. امين يا رب العالمين. الله يحفظك. سلمي على خالتي. سلامه. الله يحفظك. حل السيدة الباب، حل السيدة الباب. حمار خويا ضرني رجلي. لبست قاشرك، لبست قاشرك اخويا ركوختينا. عبد الرحيم ريح ريح اصاحبي ريح، دينا هاد المشاكل. نبدا نخدموا في العنف ونقبطوا ليه. ريح ريح ربيع ريح في غاده. شوف عزيز اخويا انا راه تنحترمك. وشنو بغيتي؟ ودابا شوف انا راه والو ما تيبان لي حتى واحد. راه مراد اصاحبي جابوه قالوا لي ضربوه. صافي مراد راه ما وقع ليه والو، دخلتو بيدي راه ما وقع. شوف اخويا مراد نشوفوا اليوم، نشوفوا ديري لي غير المشاكل. شدي نوبتك شي داك اللي مضروب في عنقو من هنايا انت موراه. وانت هذاك راه هو اللي ضربو مراد، ولكن انا خاصني نشوف خويا باش نعرف واش هذيك الدقة ولا نزيد وحده اخرى. واش نزيد وحده اخرى؟ تبارك كديروا مشاكل في هذه الحومه هذه، راه ما وقع لي والو دخلتو بيدي. شوف اخويا عزيز انا ما تقول لي حتى حاجة، انا غندخل. دير لي غير المشاكل. ما غندير لك لا مشاكل لا والو، غير ما دخلتينيش ندخل ومن مشاكل. واش بالعه ولا شنو هذا تهيبي عليا؟ شوف انا راه كنت شنعجن، راه ما دري والو، جاو عندي قالوا لي طير لي ودنو. صافي سيري اختي دخلي. هكاك مراد. واش دابا انت باسل اخي والله. شوف والله حتى غادي نجي نبقى معاك بالله. عرفتي كون ما لقيتوش واقف على رجليه. راه قلنا لك انت ما كتسمعيش. لا نشوفوا اخويا، انا راه ما تنجيش. سمح لي اخويا عزيز. نتوما اخويا راه خوتي نتوما. والله يحفظك اخويا، سمح لي وصافي. شوف انت باش تقولي ما نسيتش، انا راه الطبيب دوز لي عرفت شنو عنده، انا راه بلا ما يقول لي الطبيب مالو انا عرفت شنو عنده. انا الدواء. يسهل عليك اخويا، الله يسهل امرك. هادو وحده في الصباح وحده في العشية وحده في... ما كديروش كسكروط نتوما. وصافي صافي ياخذ غير جوج، الا ما كديروش كسكروط ياخذ غير جوج. صافي وحده في الصباح ملي يشرب قهوة ويكمي كارو ديالو، وحده في العشية الا تعشيتو. صافي صافي الله يسهل عليك. وهذا راه المهم هو راه فهمتيني راه عارف القاج ديال داكشي. بلاتي هذه ديال اللودينه، هذه هذه ديال اللودينه مع مجروحة. فهمتيني صافي الله يحفظك اخويا. وما تمشيش انت بلاش هاك، هذه ديالك انتيا. ماشي déodorant هذه، هذه ديال الرجلين. ريحتك عاطيه اختي، كوختينا راتي راسي درني ما يجيش قبيله. صافي صافي الله يحفظك خويا. اشنو؟ هادي ديالك انت تاعي باش تحيد les moustaches. صافي. راه خلعتيني متمتي. واخويا عرفتي راه ضهشروني، راه تيقول لي طير لي ودنو. ما طارت لي راه جرحه صغيره، نتوما بقيتو تكبروها. بلا ما تدخلوا وحق الله ما عندو والو. صافي سيري كملي عجينتك. اسمح لي يا خويا عزيز، صار الله يسهل عليك. سكوريتو قلت لك سميتك حدا الناس، سمع لي. يلا عاودك. شكرا شكرا. وريح انت، راك كنا كنخافوا من الدجاج، راه كاع ما نريشوش، ما بغيتش تريح. الله تنعاود لامك الختانه بالله. وسكوريتو انا راه هو كلشي هنايا.